وهذه مشكلة حضرموت اللي طالعة الآن، عشان تفهم معايا ويفهم كل يمني حضرمي جنوبي مهري جني أي اللي تبغى افهم. في تنافس ما بين ابن شلوم وبن زايد. ابن شلوم يعرف أنه خارج اللعبة في عدن. الجماعات والفصائل الكبرى والشخصيات القيادية الكبرى والمؤثرة تبع الإمارات، مثل عيدروس متبنين الإماراتيين، حاط لك هو صورة بن زايد وحاط لك كذا، رجال الإمارات وحسابات الإماراتية تدعم. اسمع مني الآن، بعد ما صار اللي صار، طلعوا الجماعة حق بن شلوم وش قال لك؟ قال عدن معاكم يا بن زايد واحنا ما احنا قادرين على صنعاء، يو نو وات، بناخذ حضرموت. احسن ناس الحضارة، ابطال التجارة، دهاتهم في التجارة والبيع، وادخلوا الاسلام الى بلاد اندونيسيا وماليزيا، التجار الحضارم من دون طلقة رصاص ومن دون سيف. فجأة كذا الان يصير بسم الله اكتشفوا ان الحضارة من خلينا الكلام. ليش قاعدين يسوون الحركات هذه؟ لانه بن شلوم جالس ينافس بن زايد، علم تماما انه موضوع صنعاء والشمال ومناطق الشمال فيها اشكالات كبيره غير قابله للحل، فقال دام عدن مع بن زايد لماذا لا احصل على حضرموت؟ هو كذا يقول الكلام هذا. هذه المساله اللي حاصل باختصار شديد. فالفرق اقول لكم على شيء، الفرق انه دول الخليج الامارات تخطط وتصل. خذ مني الكلام، ابن شلوم بيضيعكم قسم بالله. ابو حضرم نكبتكم التاريخيه والله العظيم لو يدخل ابن شلوم عندكم قسم بجلال الله لا تنتكبون نكبه العمر. بن زايد عنده طول نفس، لكن الايرانيين اطول نفسا. الجماعه بحرف الحافي صنعاء حالف الايران، علاقاتهم قويه جدا. الإصلاح عندهم علاقات مع قطر، عندهم علاقات مع تركيا، لكنها مش علاقات أسميها جافة. يحاولون أنهم يبدون أنه إحنا مستقلين تماما ونحن هذا. نعم عندنا مصالح مالية في تركيا وعندنا مصالح مع قطر بعض الإعلامية وكذا، لكننا نحن ما